Welcome to my YouTube channel Hassanat Teach. الرحمن ظلال معنا نهج حياة منا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال معنا نهج حياة منا تبصرة عن كل ضلال فردوس الرحمن ظلال فردوس الرحمن ظلال معنا نهج حياة منا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال معنا نهج حياة منا تبصرة عن كل ضلال فردوس الرحمن ظلال فردوس الرحمن ظلال معنا نهج حياة منا تبصرة عن كل ضلال